Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. كده سريع عن unité 3 و 4 من المات 3e primaire et 4e primaire للكسيون فيربال. تمام، يلا نقرا مع بعض كده. allons-y. Georges a tracé une ligne qui était un 8e mètre de longueur. S'il a tracé une deuxième ligne qui était un 8e mètre plus longue, quelle est la longueur de la deuxième ligne؟ ساعتها هنا انا هسأل نفسي، هو هنا طالب مني plus ولا moins؟ plus. très très bien. يبقى هقول ال 1/8 plus 1/8 est égal 2/8. excellent. هنا محمد a mangé un 6e du sandwich à l'heure du goûter. يعني في الوقت بتاع السناك بتاعي انا اكلت un 6e et 2/6 de son sandwich au déjeuner. Combien de sandwich a-t-il mangé en tout؟ عارفين ان en tout من primaire واخدين ان en tout، يبقى انا عايز المجمل بتاعي، يبقى انا كده بتكلم عن الاديسيون يعني بلس. فانا كده هتكلم عن ان هو انا عندي الساندويتش، لازم اتخيل كده اللي انا بشرحه. انا عندي ساندويتش طالع منه حاجات كده غريبة زي الارجانيه، العنكبوت كده، طبعا ده اللي هو الخاص اللاتي والكلام ده. المهم ما علينا، انا عندي دلوقتي ساندويتش مثلا من البرجر. تمام، انا اكلت ان 6e من الساندويتش كله في امتى؟ على l'heure du goûter، وقت السناك بتاعي انا اكلت منه 6e. بعد كده اكلت جزء تاني 2/6. يبقى انا هنا بعمل en tout، يبقى انا كل الساندويتش كله انا اكلت كام؟ 1/6 plus 2/6 est égal 3/6. ويعني ايه 3/6؟ قلناها قبل كده 1/2. ليه؟ لان اللي فوق النيميراتور بتاعي يعتبر الدومي بتاع الدينوميناتور، يعني اللي فوق نص اللي تحت، فبالتالي انا لازم اقول ان ال 3/6 est égal 1/2. excellent. طيب، رامي a couru 1/4 kilomètre le matin et encore 2/4 kilomètre dans l'après-midi. Quelle fraction de kilomètre رامي a-t-il parcouru؟ دلوقتي رامي قطع مسافة، او ان هو جري مسافة 1/4 كيلومتر le matin الصبح، وبعد كده 2/4 كيلومتر dans l'après-midi بعد الظهر. تمام، يبقى انا دلوقتي عايزة احسب الكيلومترات اللي هو قطعهم كمسافة في الجري بتاعه قد ايه. ساعتها انا هعمل ايه؟ très très bien، هعمل plus 1/4. هو دلوقتي في الاول خالص accouru 1/4 plus 2/4 l'après-midi est égal 3/4. excellent. طيب انا نسيت اقول حاجة هنا بقول 2/8. لازم اعمل simplify، فهقول divisé par 2. بشوف الديفيزور كوما بتاعتي ما بين الدينوميناتور والنيميراتور ايه. هيبقى الاتنين دول بما انهم في البار، يعني الرقم ده بار فوق وتحت، والبار موجود عندي في الملتيبل دو 2، يبقى divisé par 2 est égal 1/4. طيب عندي سؤال تاني. حبيبة هنا، حبيبة حاتم ont ensemble 1 litre de jus. حبيبة a dit que sa famille a bu 2/4 de litre. حاتم a dit que sa famille a bu la même quantité. Si حاتم a mesuré cette quantité en 8e, montre la quantité de jus que sa famille a bu. طيب انا فهمت ايه هنا من الكيستيون؟ بيقولي ان حبيبة وحاتم هما الاتنين مع بعض معاهم ايه؟ 1 لتر من الجي، من العصير، معاهم لتر من الجي. حبيبة بتقول ان قالت ان عيلتها شربت يعتبر 2/4 من اللتر بتاعها، هي خدت 2/4. وحاتم قال ان العيلة بتاعته هي كمان شربت نفس الكمية. يبقى انا ساعتها هترجم كل حاجة لوحدها. هقول هنا إن حبيبة a bu 2/4. بعد كده قال لي حاتم a dit que sa famille a bu la même quantité، يبقى est égal
لا ميم كونتيتي يعني شربوا نفس الكمية بالظبط. يبقى أنا بتكلم هنا عن لسان مهم جدا اسمه الإيكيفالونت. يبقى بتكلم عن الإيكيفالونت. إيكيفالونت هنا حاتم. طيب هو ما قاليش الفراكسيون بتاع حاتم قد ايه، بس قال لي ان ا mesurer cette quantité en huitième. en huitième يعني ايه huitième؟ يعني 8 dans le dénominateur. اوكي تمام. يبقى انا لازم اجيب هنا حاتم يعتبر ابو كام على الدينوميناتور بتاع على الويتيام بتاعه، الكونتيتي بتاعته قد ايه. فساعتها انا هسأل نفسي سؤال، هي الكتر ازاي وصلت عندي للويت؟ لقيت نفسي عملت ملتيبلي بار 2، يبقى فوق كمان هعمل ملتيبلي بار 2 اتجال 4. يبقى انا كده جبت الايكيفالونت بتاع. ايه السؤال اللي بعده في الايكيفالونت؟ دلوقتي احنا قلنا ان هنا الايكيفالونت بتاعي خلاص ان حاتم خد كتر من ويتيام، اقدر اعمل لها سامبليفي برضو واقول ان الكتر والويت تعتبر من ارقام البير، والكتر كمان تعتبر الدومي بتاعت الويت، يبقى اتجال ان دومي. تمام تمام. جانا منا ont chacune préparé une grande pizza pour le dîner. La pizza de Jana a été coupée en 6e. أول ما ألاقي كلمة en 6e en 8e en 5e يبقى أنا هفصص كده، عارفة التفصيص؟ أنا هفصص كده وأفنط السؤال بتاعي واحدة واحدة. فهقول إن جانا a été coupée en 6e، يبقى هكتب جانا واكتب هنا 6e. Et la pizza de Minna a été coupée en 12e. يبقى منا لوحدها en 12e. يبقى أنا هكتب إن منا أهي 12e. جانا a mangé 2 من 6 2 6e. يبقى هنا 2 6e. si منا veut manger la même quantité اهي، ومنا كمان عايزة تاكل نفس الكمية la même quantité، يبقى égal du pizza que Jana. Combien de tranches de pizza devra-t-elle manger? Écris la réponse sous forme de fraction. طيب يبقى أنا بالنسبة لي احنا دلوقتي بنتكلم عن ايه؟ لا ميم كونتيتي، يبقى بنتكلم عن الايكيفالونت، ان الفراكسيون ده يعتبر ايكيفالونت للفراكسيون اللي قدامه. طيب بقول 2 سيزيام وهنا عندي 12 اون 12. هسأل نفسي سؤال، هي السيس ازاي وصلت في الدينوميناتور للدوز؟ لقيت نفسي ضربت هنا عملت ملتيبلي بار 2، يبقى فوق كمان ملتيبلي بار 2 يتجلى 4. يبقى بالنسبة لي هنا منا مونجي 4 دوزيام. طيب اقدر اعمل لها سامبليفي؟ برضو اقدر عادي مفيش مشكلة. هقول هنا ديفيزي الاتنين ديفيزيبل بار 4، يعني الاتنين دول موجودين في الملتيبل دو 4، يبقى ديفيزي بار 4 اتجال 1 ديفيزي بار 4 اتجال 4 اتجال 3. اكسلنت. اخر كيسيون معايا بيقول لي هنا مثلا لو قلت نيميرو سي، نيميرو سي بيقول لي ايه؟ بيقول لي الان دومي موا ان دوزيام. هل انا اقدر يا حبايبي اعمل فراكسيون بالموا او بالبلوس او بالفوا والدينوميناتور بتاعي مختلف؟ الدينوميناتور بتاعي ديفيرونت عن بعضه كده، مش زي بعضه، لا ما ينفعش. لازم علشان الفراكسيون اقدر اعمل له كومباريزون، اعمل مقارنه ما بينه، او ان انا اعمل موا او ان انا اعمل بلس، لازم يبقى الدينوميناتور بتاعي كوما. طب يعني ايه كوما؟ يعني يا اما الاتنين يبقوا 2 يا اما الاتنين يبقوا 10. فاقرب حاجه ان انا هوصل ال2 دي لل10. فهقول كده ال2 ازاي وصلت لل10؟ لقيت نفسي ايه؟ عملت ملتيبلي بار 5، يبقى فوق كمان ملتيبلي بار 5، يبقى الفراكسيون ده كله هيتغير وهيبقى عندي 5 سور 10. يبقى 5 سور 10 اهي، ال 5 سور 10 او ال 5 ديزيام موا 1 ديزيام اتجال 5 موا 1 اتجال 4، والديزيام في الدينوميناتور عمرها ما بتتغير، نشونج بار. تمام. طيب هنا كمان اهو 1 دومي موا 5 سيزيام. الان دومي و 5 سيزيام لازم الاتنين يبقوا كوما، يبقوا مشتركين في حاجة واحدة، يبقى الرقم نفسه واحد. فهقول الدو
علشان توصل للساز انا ضربت هنا في 8 يبقى فوا 8 وهنا فوا 8. كل الفراكسيون ده معايا هيتغير، هيبقى هنا 1 فوا 8 اتجال 8 و 2 فوا 8 اتجال 16. يبقى 8 moins 5 اتجال 3 sixième. excellent. لا استنوا، رايحين فين؟ عندي حاجة كمان عايزة اقولها. دلوقتي اللار دي ريكتانجل سي كونتر 30 متر كاري اهي. لار دي ريكتانجل سي كونتر 30 متر كاري. يعني انا عندي اللار ده كله اللي جوه ده كله بكام؟ ب 30 متر كاري. تمام. الكوتيه نفسه، الكوتيه بتاع الريكتانجل نفسه بكام؟ ب5. طيب هعلمكم حاجه لذيذه قوي. لما يكون عندي رقم جوه ده في اللار ده من احب اللسان على قلبي بجد. لما يكون عندي اللار الرقم بتاعه انا عارفاه وعندي هنا كوتيه، يبقى هعمل ما بين دول الاتنين كده مع بعض، هعمل ديفيزي بار، رقم جوه ورقم بره، وانت عايز كوتيه في اللار ناقص عندك، يبقى ساعتها انا هعمل ايه؟ 30 ديفيزي بار 5. طب يعني ايه؟ يعني انا عندي في الفورميل للناس الشطار اللي حافظين اصل الفورميل بتاع اللار دي ريكتانجل، كنا بنقول ان اللار في الريكتانجل بنقول لونجر فوا لارجر. طيب اللونجر عندي ب 30، الار عندي ب 30 اتجال اللارجر عندي ب5، اللارجر عندي ب5 فوا ال. كنا بنقول دايما ان قبل الايجال وبعد الايجال في الايكواسيون بتاعت الملتيبليكاسيون، لو تفتكروا في الفيديوهات اللي قبل كده في الفوا كنا بنعمل ايه؟ بنقول يبقى ال 30 ديفيزي بار 5، ما دام دي فوا يبقى ال 5 دي بتطرد بره، بتخرج بره بالديفيزي بار. اوكي، فيبقى عندي كده ان اللونجر اتجال 30 ديفيزي بار 5، يعني 100 لار او 100 ار، السونار بتاعي ديفيزي بار اللارجر اللي انا عارفاه. تمام، اتجال 6. يبقى انا طلعت اللونجر بتاعي ب6 سنتيمتر. طيب اصعبها لكم شويه. ايه تاني هنعمل ايه؟ هقولك اصبري بس شويه. دلوقتي انا عندي 6 خلاص، انا طلعت الكوتيه بتاعي ب6 صح، يبقى انا عملت هنا 30 ديفيزي بار 5 اهي اتجال 6. طيب انا بقى هصعبها لك واقول لك انا عايزه البريمتر بتاع الريكتانجل ده. ايه ده؟ دي سهله قوي، ده انا مطلعه الكوتيه اصلا وموجود عندي اللير وعندي كمان اللونجر واللارجر. خلاص بقى سهله. هو البريمتر بيقول لي ايه؟ البريمتر في الريكتانجل او البريمتر دي ريكتانجل اتجال لونجر بلس لارجر فوا 2. البريمتر اللي انا مش عارفاه بين قوسين انتر بارونتيز بحط اللونجر واللارجر بتاعي، ادي 6 بلس 5 فوا 2. 6 بلس 5 اتجال 11 فوا 2 اتجال 22. et voilà. ما تنسوش تبعتولي وتقولولي ايه اللي واقف معاكو، ايه الاسئله اللي ممكن تبقى صعبه بالنسبه لكم، ونشرحها ان شاء الله مع بعض في الفيديو اللي جاي. ميرسي.